صار معي موضوع بسيط وغلط بسيط أنا ما انتبهت عليه بالآيفون 15، والجهاز اشتغل والحمد لله إنه اشتغل، لكن شغله ناقص وانت مش راح تعرف الا لتشوف الفيديو كامل. هاي نقطة إن عشان انت تركز بالفيديو وتشوف وين الخطأ. طبعا شباب انا شبه عارف وين المشكلة، ولكن يعني ماني متأكد 100%. ليش أنا عم بقول لك إنه شوف الفيديو للأخير؟ علشان أنا شاكك بالإيبروم نفسه، لأنه تم تغيير الهيدرا وتم تغيير الإيبروم. والتيجرس ما له علاقة، خلص التيجرس اللي كان فيه المشكلة وغيرناه ومشي الحال. وكمان كان فيه مشكلة وين؟ بالهيدرا. إجباري إذا بدنا نغير الهيدرا بدنا نغير الإيبروم معه. ممكن يكون بالإيبروم، روح شوف الفيديو وممكن تلفت نظري لأنه أنا ماني منتبه. شوفوا شباب، أنا بعد ما فكيت الشورت مسار البطارية من وحفرنا الطبقات وحلينا المشكلة وركبنا كونكتر، انحلت المشكلة هون. حطينا على الباور سبلاي، الجهاز بيسحب 84 ملي أمبير تلقائي. رحنا على الكاميرا الحرارية اللي بيسخن عندي سي بي يو زائد التيجرس زائد الهيدرا، وفي يعني حرارة صارت كاملة موزعة على البورد. فأنا وين بدي أتوجه؟ أكيد بدي أتوجه على التيجرس. رحنا شلنا التيجرس والإيبروم والهيدرا، شلتهم هذول الثلاث ورحت فحصت فك الشورت كامل. بعد ما شلت هذول كلهم جبنا اي سي جديد هيدرا مع إيبروم جديد، ركبناه مثل ما راح تشوفوا الآن بالفيديو. ظل الشورت كما هو ولا اختلف معي أي شيء. طيب رجعنا غيرنا التيجرس، شاري كمان تيجرس جديد حطيناه وشغلنا، راح الشورت تماما، ما في عندي شورت، اشتغل الجهاز تمام 100%. في عندي غلط بالفيديو شباب، إذا أنت محترف بتشوف وين غلطي وممكن أنا ماني منتبه عليه. نبهني يا سيدي، ما بعرف، أنا ما خلصت شغل بالجهاز لكن شبه فقدت الأمل. الجهاز تعبني كثير تعبت عليه، يعني حاسس رقبتي متشنجة من وراء هذا الجهاز. تابعوا الفيديو شباب بس لا تروح منه عشان تفرجيني وين مشكلتي بالشغل، يعني وين أنا الغلط تبعي. بس لحدا يتحفنا يكون مبتدئ يجي يحط لي من عنده كلام، يعني أنا تعبت من هالحكي هذا. خلي هالمحترفين يتفضلوا لعندي هالمرة ويشوفوا شو الوضع، شو هي المشكلة. بآخر الفيديو رح تعرف. يلا